بنات، بيت شعر يمثلكن حاليا، okay؟ نبلش بيه. يلا. طبع السعادة دهن وما يعني ما ننجمع، ايش ما ننخبط نعتزل. الله الله. دوبه. افترت الدنيا وغلبت الدنيا داس، والله عوضنا بولف يسوى له ناس. الله، توشة شعر، يلا توشة. كل شيء انت بالنسبة لي. اي. شمس الفجر والماي والغيمة، وما دام نحن سوا. ضيمك وضيمة علي، مو كل من وضيمة. يلا اروى، تحيات اروى، تعال. يلا. يلا. يلوموني واحسك تكبر بروحي. ويلوموني. انا بلا شوفتك شي نفعني عيوني. يلوموني. يا شوقي ورجوتي ودنياي. وضنوني. ودنيتي ولوني. يا خي. وعذابي وبسمتي وشكواي. وضنوني. يا خيعوني. وفيك وفيك خيعوني. نسني الله. لحد الان منو احلى وحده قرأت شعر؟ أنا. من اكثر واحد شلع آني. قلبهم. ترى الشعر مالتي على العالم. افترت الدنيا وغلبت الدنيا داس، والله عوضنا اكيد بولف هذا علي يسوى لان له ناس. لزمت ايدي. شنو زيت ومي؟ شعر زيت ومي شنو؟ انا مال الفجر والسنة. حتى الشعر مالته تبي اكل.